معكم عماري خالد، اب احد تلاميذ ديال مدرسه المنظر الجميل. حنا بالمناسبه حنا كرينا واحد الجروب ديال مجموعه ديال الاباء واولياء التلاميذ. كان في الديبي ديال شهر 4 كان تفاجئنا بواحد الاوديو ديال واحد الاستاذات تتقول لكم ان غنوقفوا الدروس نظرا ان حنا ما تخلصناش. تمت اجابه الاستاذه قال لها واش تقصدي الاباء واولياء التلاميذ تقصدي المؤسس؟ قالت لك لا ودي حنا تنقصدوا المؤسس. دونك درنا داك الجروب تجمعنا فيه وصعبنا الامور وربطنا اتصالات مع المديره التربويه اللي قالت لنا بانكم ما ديروا والو تسناو راه غنديروا حل. لقاو حل الدروس ماشي مشكل. من بعد تنتفاجئوا بان تيجيو لهم ميساجات تيقول لك خصكم تخلصوا. دخلنا معاهم في المساله ديال اللعبه ديال الفأر والقط والفأر ديال تخلص الناس ما تخلص الناس. كان عندنا واحد مشاورات مع الاداره ديال المؤسسه، اتفقنا على اداء شهر 4 النصف ديالو والاداء ديال شهر 5 النصف ديالو، وشهر 6 الا رجعت الدراسه عاديه 6 اللي تخلصوا افو ماشي مشكل، والا ما رجعت الدراسه عاديه شهر 5 غيتقسم مع شهر 6 غيتقسم مع شهر 5. دونك حنا بصفتنا ممثلين ديال الاباء نحن واحد الاوديو قلنا الاخوان جاو خلصوا المؤسسه. الاخوان جاوبوا مع هذا الاوديو جاو يخلصوا المؤسسه. هذا السيد جمع ما يقارب مشى هذاك الاخوان ديال المؤسسه 20 مليون هزا دارها في جيبو وداها. يعني حنا خدا كريدي اكسجين ما تيستاهلوش هوايه، لان المواصفات اللي دايره الدوله ما فيهش هوايه. انا راه ديجا كنا درنا واحد الفيديو في المؤقت لا بروميير سومين ديال المؤقت ضد هذه المدرسه، لانه هذا السيد اعتبرنا بانه تيتعامل مع الاباء بواحد الطريقه اللي فيها قله احترام واحتقار الاباء. لانه كما تعرفوا الحجر الحكومه اعلنت فتره الحجر في لو 16 مارس. حنا في الليله ديال لو 16 مارس قبل ما نتلقاو الخبر ديال انه غادي يكون الحجر في مارس تصيبتنا واحد الميساج باننا راه لانسكريبسيون اي اوفيرت. دو كيل انسكريبسيون il parle؟ اين انسكريبسيون تيهضر عليها في الموا 3 16 لو موا 3. دونك هذا طريقه استفزاز ديال الاباء بانهم يدفعوا يخلصوا. حنا فاش شفنا من بعد في المؤقت يعني ان يعني التعليم عن بعد راه ما بدا حتى دازو 2 سومين عاد باش بدا التعليم عن بعد، لين تفاجئ عتاني في المؤقت بقطع الدروس عن بعد على ولادنا. وخدمنا معاك وبشهاده ديال الحي محمدي هما المواطنين اللي كيعرفوني هنا شحال ضربت. ولاد الدرب كاينين وفائده بيه ضربتي كلشي في الصفر وما تضيعش هاد الناس. رغم ان الاباء اداو لك الواجب ورغم ان الاستاذات درسوا عن بعد درسوا عن بعد وما كاينش شي وسائل باش درسوا من جيوبهم، وعندنا فاتورات اداو الواجب من جيوبهم، وما كاينش شي مجهود اللي عطانا باش لي طابلو انتراكتيف وداك الشيء ما كاينش بحال جميع المدارس. فاذا به اليوم كيقول لهم نتوما ما درتوا حتى شي حاجه في الخدمه. اش بقى كيدير هو؟ بقى بشويه بلاتي احسن بشويه تتخلص من عند الاباء. ها هي كاينه الشهاده ديال الاباء ملي تخلص حنا ما عطانا والو. وصدق هو المستفيد الاكبر. ملي كتهضر معاك يقول لك انا خسروا معايا. قلنا له ودي انت مالك ملي ربحتي ما كنتي تربح معنا، ملي كنتي تربح ما ربحناش معاك الله يسهل عليك. ودابا ما يمكنش، دابا حنا ما نتنازلوش على الحقوق ديالنا. دابا حنا درنا هادشي حبي ما بغاش غنتاجئوا للقضاء. دارها في جيبو هو تيبني في المشاريع ديالو هذاك شغلو هذاك الله يعاونو. حنا كاباء واولياء التلاميذ حنا اليوم جينا مضامنين مع الاساتذه، لان بغينا ولا كرهنا الاساتذه داروا مجهود باش يقراو ولادنا عن بعد. الاساتذه بغينا ولا كرهنا هما اللي كاينين في الواجهه معنا، بغينا ولا كرهنا الاساتذه منا وحنا منهم. هذاك السيد مؤسس لمده 15 عام هو تيهز الفلوس من المؤسسه وتيدير المشاريع ديالو يهضر على الارباح ديالو من حقه، ولكن حنا تنافيستيو في المؤسسه. حنا حاليا 15 سنه ديال العمل ديال المؤسسه. انا ولدي 6 سنوات مسمار ما تزادش في هذه المؤسسه. ملي تهضروا معاه تيقول لك انا انفيستيت في الحي بوحمادي على 2 ريالات. حنا جاوبنا بان الحي بوحمادي حي ديال الرجال ووصلاتو. حنا الان تنقولوا للناس المسؤولين على الحي بوحمادي يفتحوا في تحقيق في هذه الحديقه واش تابعه الوقعه ديال العقاله ما تابعش ليه. تنهضروا مع الناس ديال الناس المسؤولين على حي بوحمادي يفتحوا تحقيق واش هذه المساحه تتخول يقرصوا 100 تلميذ ولا ما تتخولهاش ليه. خلصنا جميع الاطر، منهم السيده المديره هي الاولى بعدا ما تخلصتش، منهم الكتابه، منهم السائقين، منهم المربيات، منهم المنظفات، منهم جميع الاطر ما تخادت حتى شي حاجه. فاذا به ملي بغينا نديروا معاه حوار سلمي لعده مرات، هذا السيد ملي التجأنا معاه للحوار كنتفاجئوا به بانه كيهجم علينا بالسب والشتم بالكلام الفاحش بشهاده ديال الناس كلهم. وعندي عارضه مسيني الناس كلهم بانه كيتلفظ بالكلام الفاحش وما يستحي ان قدام المواطنين وكل شيء كيسمع باش نقول هذه الكلمه حاشا لله واش نقولها.
عاود درنا حوار اخر هو اللي كان اليوم اللي زاد كاع في هذا الكاس، هو الحوار ديال اليوم. تحاورنا معاه حيت سمعنا بانه خاد استفاده من عند الدوله، الله يجازيها بخير، اللي دارت واحد ديال كوفيد اوكسيجين، ستيف كريدي اوكسيجين. هاد الاستفاده توصل ب 60 مليون، 60 مليون خادها، غتخاد دفعات 20 مليون في 20 مليون في 20 مليون لتغطيه المواطنين. هذه الدوله دارتها، الله يجازيها بخير. فاذا به كنتفاجئوا خلصنا في شهر واحد وبالنص، واللي صاب خادو قال لك عنده كلينيك كيبني فيه، باغي يصوب المصحه ديالو، كيهز فلوس من هنا وكيديها الكلينيك. وهي عندي صور على ان راه كيبني في الكلينيك ديالو. اسمح لي واحد الدقيقه الله يجزيك بخير. وكيقول لك ما كاينه حتى شي حاجه. شحال من شهر دابا نتوما متخلصين؟ ما تخلصناش 3 شهور. ها هي الصور ديال الكلينيك. نعم سيدي، ها هو كلينيك كيتبنى في شارع غاندي مع غي كورليس، كاين تما كلينيك كيتبنى. الله يسهل عليه، حنا ماشي ضده، الله يسهل عليه من هذا المنبر، ولكن باش تبني كلينيك على ظهر الدراوش اللي خدموا وكدوا وجدوا. انا كنهضر على راسي بعد 15 عام وانا خدام، والحي محمدي كله في الشهاده ديالو كيعرفني. السلام عليكم. انا الابن ديالي كيقرا عند هذه المدرسه هذه. هذا السيد ما بغاش يدير معنا حتى شي حل صراحه. جينا جلسنا معاه، يعني ما بغاو. جاو الناس كانوا ممثلين ديال الجمعيه ديال الاباء ديال التلاميذ، جاو جلسوا معاه هنا في الحوار، قال لهم انا ما غندير معكم حتى شي حل. انا اصلا مضرور من هذه الجائحه، انا مضرور. وحنا كنطالبوه باش يدير معنا شي حل، اما يعطينا ورقه المغادره نقلبوا لولودنا، اما يدير معنا شي حل. بغا نخلصوا، حنا هضرنا معاه وعطيناه مطالب ديالنا. قلنا له ودي، كنا جلسنا مع المديره التربويه، جلسوا الناس اللي ممثلين ديال الجمعيه جلسوا مع المديره التربويه، ودارت معاهم واحد الحل اننا غنخلصوا شهر 3 كامل، وغيعفيونا هما من المطعم ومن النقل، وغادي نديروا معاهم وغادي نخلصوا شهر 4 و5 50%، وشهر 6 غيخلص شهر 6 هو 50%. الا استمرت الدراسه. ما استمرتش الدراسه غنحيدوه لهم. دابا ملي جاو بغاو الناس يخلصوا، قالوا لهم ودي غتخلصوا 3 4 و5 غتخلصوا 50%، ولكن شهر 6 ما تهضروش عليه. علاش؟ قالت لي لا، شهر 6 ما خصوش ما تهضروش عليه لانه هذاك خالص. قلنا لا ما يمكنش، حنا الناس ملي جلسوا معاكم جلسوا على هذا الاساس، ان شهر 4 و5 50%، وشهر 6 الا استمرت فيه الدراسه غنعطيكم 50% حتى هو ما عرف. ربما وقع استشروا معاه، ما بغاش يدير معاهم دابا حل. ومن الامر الاساسي دابا وقع ربما دايرين شي وقفه احتجاجيه اللي جات في هذه المدرسه. فاذا بي كنتفاجئ اليوم كيقول لي واحد الكلمه، كيقول لي المدرسه ماشي ديال باك وسير تفعل بواحد الكلمه اللي خايبه. يستحي نقولها وعندي شهاده كما سبق لي القول. انا راه باقي كنقولها ونعاود، كنهضر نيابه على الطاقم التربوي كله. العدد ديالك؟ عندنا العدد 63 شخص وتا واحد ما استافد. يلاه دابا دفع لنا النص وباقي ما توصلناش به. والفلوس اللي بقات شي 54 مليون ولا ما عرفتش شي 56 مليون اداها للكلينيك، غادي يضرب الضاله في هذه السيمانه. المطالب ديالكم؟ المطالب ديالنا سيدي دابا ولينا كنطالبوا يطرد لنا رد الاعتبار ديالنا، على السب والشتم، لانه سب الاطور واستفزهم وما احترمهمش. هذا السيد كيتعالى فوق القانون، ما بغاش يمتثل. جميع الطرق درنا معاه. حنا تنهضروا مع الناس ديال المسؤوليه ديال الحي محمدي، يسيطوا لجنه مراقبه محاسباتيه لهذا السيد، يشوفوا 72 مليون اللي درنا حنا تقريبيه تدخل فيه تمشي. الا هاد الاساس ما تتخلصوش وسينين هاد المشاكل. والناس اللي قدام هنا راه عارفين المشاكل اللي كان مع الحارس اللي قبل، اللي كان توفى باسباب ماشي مباشره، كما بين الاسباب ديالو هو سي مصطفى الله يرحمه. حنا اليوم جينا تنغوتوا على وليدات هذا السيد، ما بقاش عنده الزياده معاه. حنا كنا تنطمحوا الى تشاركيه تقاربيه، بس السنه الجايه ندخلوا معاه بواحد التشاركيه ونوضوا بالمؤسسه. الان الاباء واولياء التمكين اجماع مغادره المؤسسه، وهذا السيد غنوصلوا معاه المرحله ديال القضاء. هذاك شهر 6 اللي خلصنا افونس يرجع لنا الاداء ديالنا، زياده على التامين، زياده على الانسكريبسيون. هذا هو خلاصه ما كاين. التعليم عن بعد هما كاينه مجهودات شخصيه ديال الاستاذات، مجهودات تنعاودها ونكررها، مجهودات شخصيه ديال الاستاذات ما مخلصش لا في لامونطخوا لا في المواكات. فتنتسائلوا على جوده التعليم عن بعد. يعني فعلا انا بعض الاستاذات كاستاذات العربيه مثلا ديال الابن ديالي، يعني قامت بواحد المجهود اللي هو جبار، ولكن جهد راه ما راجعش للمدرسه، راه راجع المجهود الشخصي ديالها. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.